types of HVAC units. شو انواع اليونتس اللي انت بتستخدمها في التكييف او الايكويبمنت اللي انت بتستخدمها في التكييف، وشو كيف تصنيفاتهم واشياء زي هيك. طيب اول اشي في عنا اللي هو اشي اسمه DX سيستم، اللي هو الريفريجرانت يونتس، اللي هي الوحدات التكييف اللي بتستخدم غاز التبريد، اللي هو مثلا زي R21 والR 410A وشغلات زي هيك. هي انواع غازات للتبريد. طبعا بيكون في غازات للتبريد بتكون مثلا صديقة للبيئة، زي اللي هو الR 410A. R يعني اختصار لكلمة ريفريجرانت، و410 اللي هو يعني رقم لنوع من انواع غازات التبريد، وبكون في له خواص كيميائية معينة وفيزيائية واشياء زي هيك. اوكي، فاذا مثلا زي ال 410 مثلا هذا بيكون صديق للبيئه، الار 21 مثلا بيكون مضر في طبقه الاوزون واشياء زي هيك. فاذا اللي بيستخدم غاز التبريد النظام هذا اسمه اللي هو نظام الدي اكس سيستم. دي اكس يعني اختصار لكلمه دايركت اكسبانشن، هذا اشي يعني، وفي شيء اسمه اندايركت اكسبانشن. بس اجمالا احنا السيستم المتواجد حاليا في الوطن العربي واللي هذا المستخدمه يعني، او الكومون، اللي هو الدايركت اكسبانشن سيستم او الدي اكس سيستم، اللي هو الريفريجرانت يونتس يعني اللي هي اللي بنستخدمها. طبعا في النظام الثاني اللي هو نظام التشيلد ووتر سيستم، اللي هو بكون وسيط التبريد، مش بكون اللي هو غاز التبريد، وسيط التبريد بين الوحدات الداخلية والخارجية شو ما كانت، بكون عبارة عن المية. فإذا في عندنا نظام اللي هو الثاني اللي هو المي. طيب خلينا نتعرف شو اليونتس اللي بتكون موجودة في الدي اكس سيستم. أول شيء في عندنا اللي هو بيجي عندي سبليت يونت. السبليت يونت بيكون يعني في عندي وحدة داخلية داخل الغرفة أو داخل المبنى، وبكون في عندي وحدة خارجية على الروف. بالعادة الوحدة الخارجية اللي بتكون على الروف بكون موجود معها الكمبريسر، لأنه هذا الكمبريسر لما يشتغل بيعمل زي نويز، إزعاج، فعشان هيك بحطوه على السطح لحال، مشان خلص بكون الإزعاج كله والضجيج بكون موجود على السطح لحاله، ما حد بدري عنه. يعني لما تكون تحاط مثلا هذا الكمبريسر جوا مع الوحدة الداخلية مثلا، بكون في ضجيج وبكون في إزعاج. فإذا الوحدة الداخلية بس بكون شغال جواها بس المراوح اللي بتكون شغالة، بينما الكمبريسر والمراوح تبعت الوحدة الخارجية بتكون كلها وين؟ على الروف. فإذا بكون سبليت يونت، كلمة سبليت يعني منفصل، يعني إنه في وحدة داخلية وبكون في عندي وحدة خارجية. فإذا بالسبليت يونت في بعض الأنواع، يعني إحنا نذكر الأنواع الرئيسية، مش كل الأنواع اللي بتتصنع على وجه الأرض. يعني الشغلات الرئيسية اللي هو من ناحية نظام السبليت يونت، مثلا بيجي عندي اللي هو الوول ماونتد يونت. خلينا نعمل دبل كليك. طبعا هذه اللي لازم تطلع لي، هذه اللي كانسل اوكي، يعني مش قادر اتخلص منها. بس على كل حال في عندك اللي هو هذا المكيف المعروف اللي بنحط في المكاتب، اللي بنحط في الغرف، في الشغلات زي هيك. نظام بسيط جدا، بكون يحتوي على وحدة خارجية. هاي الوحدة الخارجية بتكون على السطح او على الروف، وهاي الوحدة الداخلية اللي بتكون جوا الغرف. وهذا طبعا اكيد ريموت كنترول. طبعا غاز التبريد، شايف هذول الاشياء المواسير اللي طالعه من هون بتشبك مواسير النحاس بين الوحده الخارجيه، بتطلع مواسير النحاس وبتنشبك على الوحده الداخليه هون. وكمان بكون طبعا في خط للليكويد، وبكون في خط للفيبر اللي هو ليكويد يعني سائل، وخط للتبخير اللي هو الفيبر البخار اللي هو بيمشي فيه اللي هو غاز التبريد تبع الدي اكس سيستم. فاذا هذه هي السبليت يونت، اشي بسيط. خلينا نشوف هسا وحدة ثانية اللي هو نظام شغلة بسموها اللي هو الكونسيلد يونت. فهذه السبليت يونت اللي بتيجي وول ماونت، اللي بتتعلق على الحيط وبتكون انت بتشوفها بعينك. في عندك اشي اسمه اللي هو كونسيلد يونت. خلينا نعمل دبل كليك عليها. اذا هي عندك اللي هي الوحده الداخليه تبعت الكونسيلد يونت. طبعا بتكون نفس الاوت دور يونت، هاي نفسها بجوز تكون نفسها. تقدر تشبك عليها سبليت يونت اللي هو الوول ماونت، او تقدر تشبك عليها اللي هو الكونسيلد يونت لنفس الوحده الخارجيه، يعني انه هاي مع وحده خارجيه وهذيك مع وحده خارجيه. فاذا هذا هو اللي هو بسموه كونسيلد يونت. الكونسيلد يعني مخفي، يعني مخفي جوا اشي، لانه هذا بكون مخفي فوق السقف المستعار او الفول سيلينج. بالانجليزي فول سيلينج، بالعربي سقف مستعار.
هذا في مثلا في البنايات الكوميرشال وشي زي هيك، في الفلل، في الاشي زي هيك مثلا بيستخدموا هذا الكونسيلد يونت. بالعاده مثلا برضه بالفنادق مثلا بنحط، مثلا بالعاده بنحط في نقطه ميته، مثلا بكون مثلا بنحط في الحمام، ومن الحمام بكون هون هذا الماوث او الفتحه تبعته اللي بنشبك عليها الدكت. فاذا الدكت بنشبك مع هذا بنشبك عليه الدكت. وهي هون بتلاحظ اللي هو الخط الطالع والراجع اللي هو تبع الريفريجرانت وكيف تشبكه. طبعا هون الفوق هذه بتكون اي سي درين، اللي هو لما انت الهواء يمرق جوا المكيف، هذا الهواء يمرق بصير عندك تكثف للهواء، بكون الهواء حامل جواته مي، فبصير المي هاي بتتكثف. فالمي اللي بتتكثف بكون هون في قاع هذا اليونت، هون في القاع بكون في صينيه او تري بالانجليزي بسموها تري. فهاي التري بتكون تتجمع فيها المي، والمي بتطلع يا من هان يا بتطلع من هاي اللي هي المية الزيادة اللي في وحدة التكييف. فإذا هذه المي لما تطلع من هون بسموها باي جرافيتي، اللي هي باعتماد على الجاذبية الأرضية، ما بدها لا مضخة ولا أي شيء. إذا مثلا أنت بدك تستخدم المضخة بتقوم تستخدم هاي الفوقانية، بكون في مضخة صغيرة بامب صغيرة بتضخ بتسحب المي من التري تبع المكيف أو الصينية وبترفعها لفوق وبتقوم بضخها في المواسير. طبعا هون بدك تشبك ايش؟ مواسير درينج او مواسير صرف صحي لاقرب نقطة تصريف. اوكي. فاذا هون اللي هي الفوقانية هاي تبعت المضخة وتحتانية تبعت الجسم. حاليا كل الوحدات في العصر الحديث كل الوحدات بتحتوي على ماسورتين، واحدة يا باي جرافيتي، واحدة يا باي اللي هو البامب، وانت حر تستخدم يا الفوقانيه يا التحتيه يا التحت. بس اللي بالعاده بتكون باي بامب، بتكون مضخه مرات بتخرب المضخه بسبب الاوساخ او اشي معين، فبصير عندك في مشكله، فبتضطر انك تقيم اليونت وتغير المضخه. ففي ناس مهندسين مثلا بفضلوا انه تيجي دائما باي جرافيتي، لانه ما فيش مضخه تخرب، يعني انت بتتخلص من المضخه. فعلى كل حال الاشي اللي ما بتستخدمه بتجيب انت كاب او سده وبتسكر. مثلا استخدمت الباي جرافيتي بتسد هذا الماسوره بالسده، وبتحط عليها جلو نوع من انواع غرا مثلا وبتسكرها وخلص. او بدك تستخدم تبعت المضخه بدك تستخدم التحت برضه هاي بتسكرها، لانه اذا ظلت فاتحه اكيد المي حتتسرب منها. وهنا زي ما تلاحظ هذه العلبه اللي هي علبه شبك الكهرباء تبعت الاندور يونت، عشان ايش؟ تشغل هذا المكيف بده كهرباء، يعني كيف بدك تشغله؟ بده كهرباء. فهذه اللي هو الكهرباء والثيرموستات او الريموت كنترول، برضه كمان سلك الثيرموستات برضه بنشبك من خلال العلبه هاي لمهندس الكهرباء. طبعا هون بتلاحظ شايف هذه اللي زي هيك، هذه علاقات. هذا انه هون بكون في عندك زي ثريد رود او سيخ مسنن، بتقوم بتنزل السيخ المسنن تشبكه مع سقف العقده، ومن العقده مثلا بتنزل السيخ المسنن مشان تحمل اليونت من هان وتحمل اليونت من هان. طبعا السقف المستعار بتكون هذا بتخفي هذه المكيف تخفيه بالسقف المستعار او الفول سيلينج. فاذا هذه هي وحده الكونسيلد يونت. خلينا نرجع هون ونشوف اللي هي الكاسيت يونت. هاي عندي هون وحدة الكاسيت يونت. زي ما بتلاحظوا وحدة الكاسيت يونت هذا بكون له فيس من هان، نفس الفيس تبع الديفيوزر او الجريل. هون مثلا هاي اللي على الجنب، هذول اللي على الجنب بكون عبارة عن بليدز. هذول البليدز بصير يتحركوا فوق وتحت، نفس البليدز تبعات المكيف هذا نفسه. هذول شايف هذا البليد اللي تحت اللي هو البليد، يعني زي اشي بصير يتحرك مشان يوزع الهواء. فاذا هذه البليتس برضو بتكون موجوده على الاربع جهات، جهه من هون ومن هون ومن هون. فهذا بعطيه اللي هو السبلاي اير، وهنا الريتيرن اير بدخل من النص. وهون مثلا نفس الشيء الريتيرن اير مثلا بجوز من فوق، او هون الراجع من هان، والسبلاي برضو من عند هان. على كل حال مثلا هذا اليونت وين بتستخدم؟ مثلا في غرفه كلها خزاين على الجنب، ما بتقدر تركب وول ماونت يونت من هذا النوع لما يكون في خزاين لافه في الغرفه كلياتها. فبتضطر في هاي الحاله بكون في سقف مستعار اكيد، فانت بتيجي هذا المكيف بتركبه في النص بالسقف المستعار في نص الغرفه من فوق، بتركب هذا المكيف فبصير ايش؟ يكيف الغرفه. وبالتالي بتكون تعمل بدل ما يكون في عندك جدار من الجدران موجود عليه اللي هو وحده الوول ماونت هاي وبتاخذ حيز من الجدار، هذا المكيف بكون موجود راكب بالسقف فوق، وبصير عندك جدار فاضي بتقدر مثلا تركب عليه رفوف خزانه او اشي زي هيك. مثلا للمطابخ هذا مثلا كويس، للمطابخ مثلا
في ناس بركبوه في المطابخ، يعني في السعودية شفتهم بركبوه في الفلل في المطابخ مثلا، مكاتب بركبوه، كرادورات مستشفى، غرف تبعات الدكتور أو العيادات بركبوا هذا النظام. يعني حلو هذا النظام وبوفر عليك، يعني الجدران بتكون فاضية مشان تركب عليها مثلا خزاين وأشياء زي هيك. فإذا هذا طبعا الوحدة الداخلية. أكيد في له الوحدة الخارجية اللي هي نفس هاي الوحدة اللي بكون موجود فيها الكمبرسر وموجود فيها الفان هاي. أما الوحدة الداخلية بس بكون موجود جواها فان بس. طبعا بالنسبة للفان بيكون في نوعين. في نوع بسموه اللي هو دايركت فان، اللي هو بيكون المسنن اللي بدور المروحة، بتكون على نفس، يعني المسنن اللي بدور المروحة بكون شابك مباشرة مع المروحة، او بكون اللي هو زي الكونسيلد يونت هاي، زي هاي الكونسيلد يونت بكون مثلا يا بتكون انه زي فيك شاط، كيف الكشاط تبع محرك السيارة، انه بكون في بكرات وفي كشاط وبتحرك هاي البكره، المحرك بحرك البكرات وبالتالي البكرات بتحرك عجال السياره. نفس الشيء بكون هنا في زي كشاط بيلت، وهذا البيلت بحرك الفان. اوكي، بكون طبعا في موتور، والموتور بحرك البيلت، والبيلت بحرك الفانات. فاذا هذا بسموه اللي هو اندايركت. اما اللي بكون زي الاندور يونت هاي الوول ماونت بسموه اللي هو دايركت. اوكي، فاذا في شيء بكون الحركه تبعته اندايركت انه باستخدام البيلت، وبكون في شيء اسمه دايركت اللي هو مباشره بكون مشبوك الجير او المسنن مشبوك مع المروحه اللي بتدفع الهواء جوا الغرفه. هسا النظام الثاني اللي هو اللي بيندرج تحت بند برضه الدي اكس. فاذا عرفنا في شيء اسمه سبليت يونت، بكون في وحده داخليه وحده خارجيه واحده فقط، كل وحده داخليه لها وحده خارجيه لحال. وفي عندنا نظام ثاني اللي هو الفي ار في او الفي ار اف سيستم. خلينا نضغط عليها نشوف هاي. فاذا في ار في او في ار اف اللي هي في ار في نفس الفي ار اف، يعني بس اللهم يعني تشغل التسميات. يعني في ار في اختصار ل variable refrigerant volume، بينما في ار اف اللي هو برضه اختصار لكلمه variable refrigerant flow. طبعا نفس الشيء ما فيش اي اختلاف. فاذا بكون هذا الفي ار اف او الفي ار في موجود عندي بس وحده اوت دور يونت، وحده للاوت دور اللي هي وحده خارجيه، او مرات بكون وحدتين حسب شو المصنع. وهذه الوحده بتعطي غاز تبريد لعدة وحدات داخلية. زي ما انتم شايفين هنا في عندك هنا زي الموزع، هون موزع. فهذا الموزع مثلا بعطي وحدة مثلا على اللي هي الكونسيلد يونت، هذا مثلا بعطي على 2 كونسيلد يونت. طبعا هذا ديستريبيوتر اللي هو كيف شكل الموزع بكون، بس مش يعني بارض الواقع مش زي هيك، بكون عبارة عن واي برانش. اوكي، فالمهم بعطي مثلا واحدة اندور يونت اللي هي بتكون كونسيل تايب. مثلا هذا مثلا اجى اعطانا اللي هو الكاسيت تايب. مثلا طلع كيف هون بوزع لك انه كيف اكثر من وحده داخليه. هون مثلا برانش بعطيك اللي هو مثلا للوول ماونت. فهذا السيستم يعني حلو بالعمارات، مثلا بيستخدمه واحد عنده بنايه او اشي زي هيك مثلا، او نقدر نحكي زي مبنى، يعني مثلا مبنى زي جيم مثلا نادي رياضي، بدها فيه عدة وحدات داخلية مثلا كثيرة. فبتقوم خلاص تشبكه عشان بوفر مصاري. فانت بتشتغل بس بتحط واحدة اوت دور يونت اللي تشغل كل المكيفات اللي تحت. طبعا عيوبه انه لو مثلا هذا الكمبرسور تبعه مثلا خرب، معناته كل المكيفات اللي تحت هذا كلياته حيوقفن عن الشغل، وبالتالي كل الغرف الموجودة في الجيم مثلا او في نادي اللياقه البدنيه خلاص يعني بيشتغلنش. وبالتالي بدك تعمل صيانه لهذا بعدين مشان تشغل كل الوحدات الداخليه هاي. بينما لما يكون كل واحد مثلا هاي الوحده لها اوت دور يونت لحال، لو خربت الاوت دور يونت تبعت هاي الوحده، بس هاي الوحده لحالها هي اللي بتتعطل، بينما باقي الوحدات برضو بتشتغل. بس المرات يعني في دائما ايجابيات وسلبيات. مثلا هذا انه مثلا كل وحده داخليه بدك تحط لها وحده اوت دور، بكون مثلا الفيكست كوست عالي، اللي هو التكلفه الاوليه للمشروع، انه بدك تجيب مثلا 10 وحدات خارجيه عشان كل مكيف له وحده خارجيه. فبتلاقي انه الكوست عليك عالي اول ما تركبه لهذا النظام اذا كان مفصول. وبالاضافه انه برضه بصرف كهرباء كثير، يعني مع الكرنت كوست، يعني الرننج كوست برضه بصرف كهرباء كثير. بينما لما تحط وحده خارجيه واحده مثلا
بصير الكوست الرننج كوست انه مثلا مصروف الكهرباء بكون اقل، وبنفس الوقت كمان انه بس بتدفع مصاري حق وحده خارجيه اكبر شوي، وبالتالي بتوفر على حالك مصاري كمالك. فيعني كل واحد وخياراته يعني شو اللي بناسبه. بس يعني هاي يعني احد الايجابيات والعيوب وشويه فرق بيناتهم. هذا الحكي ما بعنيكاش بالمره، يعني انت خلص انت يعني من مطر شو ما بقول لك المالك انت بتسوي، قال لك ركب لي وحده خارجيه وفي ار اف سيستم تركب له في ار اف سيستم، قال لك ركب لي سبليت يونت بتركب له سبليت يونت. اذا كان في انت حاب تنصحه لها المالك او تنصح الاشراف تقدر تقدم له النصيحه، يا عجبته النصيحه عجبته، ما عجبته النصيحه يعني هو حر في آرائه، وبيقدر هو يعني يتخذ القرار، وهو اللي بده يدفع بالنهاية. فإذا هذا هو نظام الفي ار اف سيستم. خلينا ننزل تحت هون ونشوف شو في عندنا. مثلا في عندك هذا نظام الباكج يونت، خلينا نضغط عليه ونشوف شو نظام الباكج يونت. نظام الباكج يونت اذا تلاحظوا انه السبليت يونت كان في وحده خارجيه وكان في عندي وحده داخليه، بينما نظام الباكج يونت بتكون الوحده الخارجيه والوحده الداخليه مدموجات في ماكينه واحده، وكلياتها بتنحط على الروف. يعني فيش ولا اي وحده داخليه جوا الغرف، ما في وحده داخليه جوا الغرف. خلص هي عباره عن باكج يونت، وان باكج. يعني الوحده الاندور والاوت دور يونت دمجوهم في بعض في ماكينه واحده، ومسكوا هاي الماكينه وحطوها على الروف على الاسطوح. طبعا بكون هاي بيطلع منها من هون مثلا هذا مثلا بكون السبلاي الفوقاني مثلا، والتحتاني بكون اللي هو خط الريتيرن او الهواء الراجع، وهذا الهواء اللي الدافع اللي بودي على الغرف. فهون طبعا بكون في دكتات، هذا دكت بنشبك هون، وبكون في دكت برضه موجود تحت للريتيرن، ودكت للسبلاي. وهذا دكت السبلاي بده يكون طالع من الوحده الباكج يونت فوق، بيمشي على الروف على السطح، وبكون طبعا في منور موجود للبنايه او الفيلا او وات ايفر، وبدخل منها الدك جوا، وهذا الدك بصير يوزع جوا الغرف زي ما احنا شفنا رسمات تبعات الشوب دروينجز اللي شفناها من قبل في الفيديو سابق. فاذا هذه هي الباكج يونت اللي هي بتكون خلص وحده الاوتدور والاندور مدموجات في وحده واحده. طيب خلينا نشوف اللي بعده. في عندك اللي هو الاي اتش يو دي اكس يونت. خلينا نشوف، لانه في دي اتش يو بيجي نوعين، في نوع بيستخدم اللي هو الريفريجرانت غاز اللي هو غاز التبريد، وفي نوع بيستخدم اللي هو التشيلد ووتر اللي هو اللي هي الميه كوسيط تبريد. هنا هذا النوع اللي هو بيستخدم الغاز كوسيط تبريد، بس الاثنين بنحطه على السطح، يعني مش انه تقول والله هذا بنحط جوا الاي اتش يو بتنحط جوا المبنى وهذا بنحط خارج المبنى. طبعا في انواع صغيره بسموها اي اتش يو برضه، يعني بنحط جوا المبنى يعني بتنحط، بس غالبا الاي اتش يو بكون زي هيك، بكون عباره عن يونت كبير كثير. طبعا هذه اليونت بكون جواها غرف، حنتعرف على الغرف بالتفاصيل كيف شو انواع الغرف اللي جوا. تلاحظ هون زي في باب، هذا الباب انت بتقدر تدخل جواته يعني وتقصدر جوا الاي اتش يو، زي ما انت ملاحظ هون في باب وباب، هذول ابواب للصيانه يعني مشان تقدر تعمل صيانه. وهي هذا عندك اللي هو غاز التبريد، هي البارد وهي الساخن كيف داخل وطالع على اتش يو. وهي هي الوحده الثانيه اللي هي بيكون جواها الكمبريسر اللي هي وحده الدي اكس اللي بتعمل تبريد اللي هي بيكون فيها غاز التبريد بتجري فيها مشان تعمل مثلا تبريد في الشتاء، تسخين في الشتاء وتبريد في الصيف. طبعا هذه بكون انه زي في سايكل للغاز، دوره للغاز. فنفترض انه الدوره مثلا تكون جايه زي هيك مثلا بالشكل هذا، انه تعطيني تبريد. اذا كان مثلا الاتجاه زي هيك مثلا هاي بتعطيني تبريد بالصيف اتجاه الغاز، اذا انعكس اتجاه الغاز زي هيك بصير يعطيني مثلا تدفئه في الشتاء. فبكون مثلا في كوندنسر في مثلا بالصيف بكون الوحده الخارجيه بسموها كوندنسر، والوحده الداخليه بسموها ايفابوريتر. في حاله كانت السايكل تبعت غاز التبريد باتجاه مثلا مع عقارب الساعه، مثلا بعكس عقارب الساعه بتقلب الايفابوريتر اللي بتكون في الصيف نفس الكويل بكون اسمه ايفابوريتر بالصيف، بقلب اسمه كوندنسر. والكوندنسر اللي بيكون في الوحده الخارجيه بقلب مثلا بالشتاء بصير اسمه ايفابوريتر. فاذا هذه انه بس عكس السايكل، فبسموه هذا الشيء بسموه هيت بامب.
انه الغاز التبريد هو اللي بقوم في عمليه التدفئه جوا الغرف وعمليه التبريد في الشتاء والتبريد في الصيف. بينما اللي بكون مرات في يونتس بتكون بس كولينج اونلي، ما فيها هيت بامب سيستم، وبالتالي بكون على فتحة المكيف اللي هو هون مثلا بالنسبة للكونسيلد يونت بكون محطوط زي كويل كهرباء، نفس صوبة الكهرباء اللي تبعت الكهرباء، بكون في كويل، هذا الكويل بسخن وبالتالي الهواء اللي بمرق فوق هذا الكويل بسخن معه وبتصير دخل هواء على الغرفة. فهذا النوع بيجي مع كويل. وفي نوع بكون هيت بامب اللي هي نفسها الكمبريسر، بيعكس السايكل تبعت غاز التبريد. فاذا هذا اللي هو الدي اي اتش يو، بكون هاي الوحده بتكون على السطح وهي برضه بتكون على السطح. هذا ايش اللي هو تبع الغاز. يا ريت ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتسلخوا لايك وتعملوا شير لاصحابكم مشان يستفيدوا مثلكم. واللي في عنده اسئله او افكار لدروس معينه يكتبها تحت.